السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو جديد. إن شاء الله جايبه لكم الجديد، شهوات ديال رمضان. شوفوا كيفاش تيجي. وندوزو على بركة الله، نقولوا بسم الله. عندنا الفلفلة خضراء وفلفلة حمراء والبصلة خضارية وجزر، وعندنا صدر ديال الدجاج. غادي نطحن هادشي كله. بسم الله. غادي ندير هنا نص كاس ديال زيت الزيتون، وغادي ندير واحد الفص ديال الثوم، وهذيك الكفتة ديال الدجاج اللي طحنت غادي ندير النص ديالها، ماشي ضروري تكون كثيرة. المهم اللي بغيتو ديروا في هاد الحشوه هذه، اللي بغيتو ديروه في بلاصة الكفتة ديروا الطون، اي حاجة بغيتو ديروها. هي تشحرات الكفتة، غادي نزيد عليها البصله، شوية ديال ديك البصله اللي طحنا، وشوية ديال فلفله حمراء وفلفله خضراء، ونخلي هادشي يتشحر، ونزيد شوية ديال الجزر ونخليهم يتشحروا. من بعد غادي نزيد لهم شوية ديال التوابل. عندنا قزبور يابس والبزار والكمون وشوية ديال التحميره والملحه، شوية ديال الملح. صافي هادشي اللي فيها. غادي نحركها مزيان ونخليوها حتى تبرد. قزبر ومعدنوس او قطعه ديال الفرماج، 5 القطع ديال الفرماج مثلث او مربع اللي بغيتو. معلقه ديال مطيشه مركزه، مطيشه الحك. وها السر ديال هاد الخبز ديال طاكوس هو اللي غادي نديرو به بزاف ديال الوصفات ان شاء الله الجديد في رمضان باذن الله. تنديرو هذيك الحشوه تنبرمو تنحطوها في الطاوه اللي غتدخل الفران. الحشوه اللي صايبنا، وغادي نستفو كلشي في الطاوه. شهيوات ساهله، السيدة كتدخل من الخدمة تتكون عيانه، غتقدر توجد هادشي للفطور. عندنا هنا مطيشه ديال مطيشه طرية ومطيشه مركزه والزعتر وزيت الزيتون، وغادي نديرو ندهنو به هاد الخبيز اللي عمرنا، وغادي نديرو عليه فرماج احمر محكوك، وغادي ندخلوه الفران. هو خرج من الفران، غادي نقطعوه ونقدموه بالصحة والراحة. نتمنى يعجبكم هاد الافكار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ورمضان كريم على الجميع. شوفوا كي كتجي الحشوه لداخل زوينة بزاف، زوينة زوينة وساهل، كلشي ساهل.